السلام عليكم. كيف حالك يا حمزة؟ الحمد لله. الحمد لله. ماذا؟ أنا بخير. جيد. السلام عليكم هاجر. باليمين باليمين. السلام عليكم يا هاجر. الحمد لله. كيف حالك؟ الحمد لله. الحمد لله. ماذا؟ بخير أم غير بخير؟ بخير. أحسنتي. هيا. ماذا سنقرأ اليوم؟ لا أسمع. لا أسمع. طيب طيب الآن لن نغنيها. طيب نعم فقط قصة. نقرأها كالقصة. طيب نعم. أحسنت. طيب نعم. دعني أضعها أولا ثم بعد ذلك أنا سأقرأ. أحسنت. طيب دعني أضعها على الأرض. أضعها على الأرض. طيب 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 ظهري ظهري. طيب طيب طيب. Willie's got break. هيا حمزة، أريدك أن تقف جنبي هنا. تعالي يا هاجر، تعالي تعالي هاجر هنا. تعالي اسمعي اسمعي. حمزة يقرأ. حمزة يقرأ. هيا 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 حمزة. أرى حولي حقلا كبيرا، أرى في لي عصفورا صغيرا يحلق بعيدا يطير، ببصري أرى الكثير، أسمع حولي صوت الأنهار تجري إلى البحر، على شاطئ أسير لأنا أسمع الكثير. البصر، السمع، الشم، الذوق، اللمس، هذه الحواس الخمس. البصر، السمع، الشم، الذوق، اللمس، هذه الحواس الخمس. الشم حولي روع شيء، ذوق طعم جدة بهية، وبطلا كبيرا عسير، وذوق الشم الكثير. الشعور بطفل لباني، أملأني أمي بالحلال، تأخذني إلى السرير كلمسه كالحرير. البصر، السمع، الشم، الذوق، اللمس، هذه الحواس الخمس. البصر، السمع، الشم، الذوق، اللمس، هذه الحواس الخمس. ممتاز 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 ممتاز. أحسنت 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 أحسنت. هاجر يلا غني أغنية الحواس الخمس. أها. هذه هي الأغنية. هذه أغنية المجموعة الشمسية. ماذا سنقرأ؟ أنا أقوى. حسن ماذا سنقرأ؟ أغنية حواس الخمس. طيب ولكن لن نغني اليوم. حمزة، ماذا؟ هل تستطيع أن تغني الأغنية عن ظهر قلب، أغنية الحواس الخمس؟ هل تحفظها؟ نعم. تستطيع أن تغنيها لنا؟ نعم. طب غنيها، أريد أن أسمعها ولكن بصوت جميل. أرى حولي حقلا كبيرا، أرى فيه عصفورا صغيرا يحلق
بعيد يطير في بصري على الكثير. يا ولد أيوه. أسمعني صوت البحار تجري إلى البحار على الشاطئ أسير بينما أسمع الكثير. البصر، السمع، الشم، الذوق، اللمس، هذه الحواس الخمس. البصر، السمع، الشم، الذوق، اللمس، هذه الحواس الخمس. أشم حولي روح شهية، أذوق الطعام جدة بهيرة. جدة بهية. بهية وبطن كثير مصير، أذوق أشم الكثير. أشعر بطفل الأمان تملأني أمي، يا عيني. بالحنان تأخذني إلى السرير، تلمسه كالحرير. البصر، السمع، الشم، الذوق، اللمس، هذه الحواس الخمس. البصر، السمع، الشم، الذوق، اللمس، هذه الحواس الخمس. ممتاز ممتاز. هاجر، هل تغني لنا أغنية؟ نعم. ماذا ستغني لنا؟ أنا أميرة صديقة الفقاري. طيب هيا غني. أنا أميرة صديقة الفقاري، بصين أنا جميلة وأخطاتي أجمل. الله الله. الله. ما هذا بالعربي؟ ما اسمه؟ المطاطة بالصلصال. بالصلصال. هل تحب اللعب بالصلصال؟ نعم. ما هي الألوان التي تلعب بها؟ إنه أزرق أو أخضر أو أحمر وبرتقالي. أحسنت. وليس وردي. انظر. وليس وردي؟ انظر. نعم. هذا لا يوجد عندك وردي؟ نعم. ليس وردي. انظر.